اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صورة الجسمانية ومعدن الأسرار ربانية وخزائن العلوم الصفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية ورتبة العالية من درجة النبيون تحت لوائه وهم منه وإليه وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم يبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين.